السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. اليوم راني جبت لكم recette تاع ميني مطلوع، كل واحد كيفاش يقول، مطلوع ل10 دقائق، مطلوع les sandwichs، ساهل وخفيف بزاف وبنين. سيكون نديرو به les sandwichs ولا ناكلوه غير هكا يجينا vraiment روعه. كيما راكم تشوفوا، انا قسمت الحبة قدامكم هنا وتشوفوه كيفاش جا خفيف ريشه، وفي 10 minutes نوجدوه parce que ما يديناش وقت بزاف. Alors نحكمو ال récipient تاعنا، نديرو فيه زوج كيسان نتاع الماء دافي، كاس زاوج، ما نعمروش بزاف، كشغل كاس الاول معمر وكاس زاوج قل ربع نتاع ماء دافي، مغرف كبيرة نتاع سكر، مغرف كبيرة خميره الخبز، ونخلطوهم. وهنا عندنا زوج كيسان تاع فرينه راني درتهم هنا. Alors هنا ندو منهم 9 مغارف، 8 حتى 9 مغارف نتاع فرينه، ونخلطو شغل حتى القوام تاعنا يولينا شوية ثقيل. نعاود نذكر معكم، عندي زوج كيسان قل ربع نتاع ماء، مغرف كبيرة نتاع سكر، مغرف كبيرة نتاع خميره الخبز، ونكونوا موجدين زوج كيسان تاع فرينه، ندو منهم 8 مغارف حتى ل9 مغارف نتاع فرينه، نخلطوهم معاهم ونغطوهم، خلوهم يتفاعلوا. من بعد ما تفاعلت لنا هنا الخميره تاعنا، كشغل دوبلات لنا، نشوفوها هكا خمرت، هنا نجو نكملوا ديك الفرينة اللي كنا درنا زوج كيسان تاع فرينه. هنا كاس ونص نتاع سميد رقيق، سميد رقيق كاع، voilà، ونلمو بيدينا. وهنا نزيدو الملح على حساب الذوق، وهنا لا شفناها تتلصق بزاف نزيدو شوية فرينه، mais نخلو toujours la pâte تاعنا تتلصق في اليدين، mais بصح ماشي كاع كيما هكا. انا زدت هنا شوية فرينه، شغل الفيديو ما بانتش، غير شوية، واحد زوج مغارف ولا تاع فرينه، ماشي بزاف. انا مولف ندير غير هذوك هما المكونات، ولا هاد الخطرة فرينه بالك بدلتها. مع ونسيو هنا نعجنوه واحد 10 minutes غير هكا بيدينا، كشغل مانيش نعجن كاع، غير هكا بيدي. نخلوه هنايا، نحطوه نخلوه واحد 10 minutes هكا حتى un quart d'heure، واحد 10 minutes، ربع ساعه. من بعد نجو هنا نجو نقطعوه direct كويرات صغار. Bon، الفيديو الاول راح ما فيلميتش. نقطعو direct كويرات صغار كيما راكم تشوفوا. انا بغيت هذا المطلوع تاعي يجي ميني مطلوع صغير parce que كسما نديره les sandwichs. نديرو السميد رقيق في plan de travail تاعي، نبقى نحل فيه غير بيدينا، sinon بال rouleau. راكو شفتو، ما نخلوش غليظ بزاف وماشي رقيق تاني رقيق بزاف. Voilà، وهنا نكونوا رشينا شوية سميد ونحطوهم هنا. هنا نخلوهم يريحوا 10 minutes، le temps يلموا صوالحنا من هيها. C'est pour ça قلت لكم كاين يقول له مطلوع الساندويتش ولا مطلوع ل10 دقائق. نخلوه 10 minutes، ما نخلوش يخمر بزاف، 10 minutes maximum، maximum ربع ساعة، le temps اللي نلمو صوالحنا نغطوه، اللي نغسلو صوالحنا اللي درنا فيهم ونقو plan de travail تاعنا وكاع. هذيك هي تكون واحد الربع ساعة ولا فاتت. نديرو الطاجين تاعنا يحمى. هنا نبداو من الحبة الاولى اللي درناها ونحطوها direct في الطاجين كما راكم تشوفوا. Bon، هنا الطاجين تاعنا كما قلت لكم نديروه يحمى، خاص يكون حامي، يكون على نار متوسطه، ماشي عالية بزاف وماشي. L'essentiel هنا كي نبقاو نطيبو فيه، نبقاو نقلبو فيه حتى غادي تشوفوا بلي المطلوع تاعي نتفخ هكا طلع. هي هذا المطلوع de préférence نديروه تمتم، ماشي نديروه صباح وناكلوه حشيه، ولا نديروه تمتم. انا باغي نديرو les sandwichs ولا باغي نفطرو به، ولا نديروه تمتم نفطرو به، parce que راكم شفتو ما يشدش الوقت بزاف وما فيهش العجين وما فيهش التعب. ولا بغينا نديروه في الليل ساندويتش ولا للصغار ولينا حنايا الحشانه، نوجدوه تمتم تاني ونديرو به ينتكل تمتم خير. sinon الا خليناه، راكو شفتو هنا كيفاش نتفخ، sinon الا خليناه نحموه يولي لنا كيما كان، تحسبوه غير ودرتوه. mais انا مين ما يشدليش اليد بزاف وبرخف نوجده تمتم ونديره كيما هذا. درت به les sandwichs تمتم، وجدته درت به les sandwichs تاوعي، نص فطرنا به والصغار درت لهم به les sandwichs. وانا chaque fois نوجد هادو نديرهم تمتم les sandwichs تاعنا العشانه، généralement نديره العشانه، نحلهم، راكو شفتو كيفاش نتفخ، نحلهم ندير la sauce تاعي والداخل كل واحد كيفاش، كاين اللي يبغي يدير فيه saucisse، كاين يدير فيه ال viande hachée، poulet haché، الاسكالوب، كل واحد كيفاش يبغي يدير la farce تاع الساندويتش تاعه. هنا طيبنا بثلاثة parce que راهم صغار في الطاجين تاعي، وزدنا ثلاثة وقت اخرين، اكو شفتو غير نحطو نبداو نقلبو حتى تنتفخ لنا، نعرفو بلي المطلوع تاعنا راه ناجح. يجي خفيف بزاف وبنين، même في رمضان نجمو نوجدوه، في رمضان نجمو نكملو كاع صوالحنا ونديروه قبل المغرب واحد نص ساعة ولا نجمو نطيبوه ونحطوه تمتم نفطرو به ويجينا روعه وبنين. راكو شفتو كيفاش تنفخ لي الحبة، قلت لكم الحبة زعما وحده تعمل الخبزة كيفاش راهي تنتفخ، العيا وما نعرفوا حنا كاع شنو نهضروا. alors هادو les recettes هكا يكونوا خفاف وساهلين وبالخف، نبغي كل ما نسييهم تعجبني ديك الحاجة نبغي نبارطاجيها معاكم، parce que surtout حاجة من تجيني خفيفة وسهلة بلا عجين بزاف ولا وقت وخليها تخمر وخليها تاع بالخف، toujours غير نديرها نقول هذه خاصني نبارطاجيها. راكو شفتو كيفاش جا، نديروهم direct في ال panier تاعنا، نغطوه بسربيته، après نحلوهم هنا. شفتو حليت الحبة قدامكم كيفاش يجي، ما يجيش معجن من الداخل. كيما قلت لكم نبغوا نوجدوه تمتم، sinon لا خليناه نحموه يبقى لنا هو. alors نتمنى تعجبكم la recette وتجربوها ان شاء الله، و à la prochaine، سلامو.